السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله فكرت انني ندير هذا الفيديو باش نهضر معكم وجها لوجه. شوفوا فيا مزيان البنات. انا قررت ندير هذا الفيديو على بزاف ديال البنات اللي انا متواصلة معاهم في الانستغرام، وتبادلنا الارقام التليفون مرة كنهضروا في الواتساب، انهم بغاو يخدموا. كاينه انها اللي ما كتهضرش باللغة الفرنسية وبغات دير les diplômes mais ما قدراتش، وباغا تخدم وباغا دير شي حاجة. انا اليوم جبت لكم هذا الموضوع زوين. انا فخورة بالبنات اللي انهم نجحوا في الحياة ديالهم وداروا مشاريع ديالهم. يعني ما غتطلبش منكم شي حاجة، ما غتكونوش نتوما تابعين les sociétés وحدين اخرين، لا نتوما غتكونوا ديروا مشروع من داركم وانتيا غتكوني انت ال patronne ديال راسك. يعني خاصها تكون عندك غير الارادة وانك تكوني باغا ديري. يعني انا كاين البنات اللي كانت تواصلت معاهم وباغيين يخدموا باغين، وكاينه كيف ما قلت لكم لان ما عندهاش اللغة، وكاينه اللي عندها الوليدات وما قادراش انها تخلي وليداتها وما كاينش يشد ليها وليداتها، هذه نقطة. وكاينه اللي ما عندهاش الوراق انها تقدر دير شي دبلوم اولا شي حاجة. انا اقترحت عليهم، هضرت معاهم وشفتهم اشنو الميول ديالهم في يعني اشنو باغين يديروا. يعني كاينه اللي اقترحت عليها انها دير مشروع. يعني انا نقدر نقول لكم دابا سميت المشاريع اللي عطيتهم، ولكن يقدر يعجبكم يقدر ما يعجبكمش، لان كل وحده و les capacités ديالها انها تخدم، وكل وحده والراس المال ديالها باش انها تبدا المشروع ديالها من الدار. يعني البنات كاينات اللي قلت لهم انهم يديروا les bougies les bijoux. انا مع حياتي كلها les bougies، فيما كنقول les bougies كنقول les bijoux، حتى البنات ملي كنهضر معاهم راه كيعرفوا هاد القضية. المهم كاين اللي كيديروا شراو قلبوا على les sociétés وخدوا من عندهم الجملة، وكيشريو هكاك السنيسلات الطوينكات les colliers les bracelets، يعني وهما حرين. ولكن خاصكم تعرفوا les sociétés. انا ما نقدرش نقول لكم les sociétés اللي لقاو البنات، لانهم داروا بزاف ديال les tests انهم لقاوهم، يعني خسروا فلوسهم باش لقاو المادة الزوينة يخدموا بها. يعني les articles اللي شراو دا ليهم الوقت، وانا ما يمكنش ليا نقول لكم السمية. وكاينين اللي انا اصلا والله العظيم قلت لهم بلا ما تقولوا لي السمية، والله العظيم كاينين اللي قالوها ليا بزاف، ولكن كاينين اللي قلت لهم ما تقولوهاش ليا نهائيا، لانها هذاك ديالكم، هذيك الشركة نتوما اللي لقيتوها بالمجهود ديالكم. يعني ما تقولوش ليا انا وتقدر شي وحده تلقاها وتقولوا راه لبنى قالتها ليها، ما بغيتش نهائيا. وما شاء الله راه بداو. كاينه اللي اقترحت عليها ان باش ان الشركة ديالتها باش تعرف. كاينه اللي ما حلاتش الشركة دابا سميتها، كاينه غير اللي كتبيع للعائلة وصحاباتها وهداك الشيء، وكاينه اللي بغات دير مثلا في ال marché. قلت لها انت لا بغيتي ديري في ال marché ولا بغيتي ديري le site، راه خاص يكون عندك واحد le nom de la société، تحلي مثلا un auto-entrepreneur مثلا achat et vente وديريها. هنايا البنات راه كنت وجهتهم لواحد السيد هنا وشرح لهم كيفاش داروا، والبنات كذلك قلت لهم مثلا باش تبيعوا انكم تبيعوا en ligne، هني غيمشي لكم بزاف ديال les dépenses، يعني تقدروا ديروا واحد une petite vitrine مثلا بوتيك. راه هي كذلك السيد راه وقف معاهم وما شاء الله غاديين من داك الشر فيه. الا بغيتو انا راه ما عندي لا commission مع لا حتى حاجة، ما عندي حتى مشكل، انا نعطيكم les coordonnées ديالو وتفاهموا معاه. هادو البنات اللي داروا les bijoux ما شاء الله خدامه ليهم مزيان. وكاينه وحده اللي انا اقترحت عليها انها دير مثلا الحويجات، انها دير فيهم السمية اللوغو في الحويج، كذلك هذيك خدمات ليها مزيان وعطيتها بزاف الافكار. نفس المادة نفس الاله اللي غادا تشري انها تخدم بها بزاف ديال الحويجات. هذه اللي بغاتها البنات مرحبا بكم، عندي الشيء اللي كنقول لكم راه ما كان يعني لله في لله، يعني كنا نبغيو نعاونوا بعضياتنا. وكاينه واحد البنت اللي كذلك قالت لي شوفي اختي انا داكشي ديال ال manuel ما عنديش معاه، انا بغيت ندير شي حاجة اللي تعجبني. بقيت انا وياها نهضروا لقيت عزيز عليها les décorations ديال الدار. قلت لها علاش ما تبدايش ديري les tableaux، وريتها الفيديوهات ديالي القدام. قالت لي داكشي ال manuel لبنى راه ما عنديش معاه، انا راه ما نعرفش نخيط حتى صدفة في الحوايج، ما كنعرفش نخيطها. قلت لها بداي تشري نتيايا وبداي ديري هكا الفيديوهات في دارك، وبداي ديري هكا توري الديكورات اللي عندك، وتزيدي حتى المواعن، وعلاش لا الكيسان، الطباصل. يعني هادشي حنا العيالات عزيز علينا داكشي ديال الدار. اقسم بالله العلي العظيم يا البنات حتى خدام ليها داكشي من داكشي الرفيع والله. يعني بدات غير مع l'entourage ديالها. قلت لها عودي ديري statut في الواتساب، يعني كاين اللي ما عارفش انا كي كدير هادشي، كاين اللي غي partager عند واحد اخر يجيو عندك. وبدات ما شاء الله داكشي عندها خدام خدام خدام. وواحد البنت كذلك، واحد النهار كنت كنهضر انا وياها اشنو غادا ندير، ما عرفاش اشنو غدير. وعندها العائله، ملي هضره كتبدا تجبد في الهضره، عند العائلة ديالها في السعوديه، في دبي، في هذاك في البلاد هكا. قلت لها علاش ما تبدايش ديري هذاك الشيء ديال البخور، وبداي ديري في مثلا الماء زمزم في القريحات الصغار، وبداي ديري هكا في الطهارة، كاين في ديال العراس، في les cadeaux. صافي عجبها هاد القضية ديال البخور، وبدات كتقلب، بغات تشري هذوك المبيخرات. مشات لكازا لدرب عمر، جا هذاك الشيء غالي. واحد قال ليها بانها تشري بالجمله، جا هذاك الشيء غالي بزاف، ما عرفاتش. وانا كانت عندي هادي قدامي وانا وياها كنهضروا. هاد المبخره هادي انا شاريها من le site AliExpress، ياكو هادي من AliExpress. قلت لي علاش ما تدخليش هكا le site، دخلي هكا le site وهضري معاهم، يقدروا بدا يصيفطوا ليك بالجمله. المهم هنا بقات entre parenthèses، لانني ما مؤخرا كنت مشغولة وباقي انا وياها ما شفتش اشنو دارت في هذا الشيء ديال البخور، واش بداتو ولا ما بداتوش. اما والله العظيم البنات يعني كاين بزاف بزاف الافكار، خاص غير الانسان يعرف اشنو باغي يدير. اما بلا ما نعاود لكم على البنات اللي داروا الشمع، راكم راني حطيت لكم فيديوهات البنات اللي داروا مثلا مشروع ديال الشمع، ما شاء الله، الله يسهل عليهم. يعني ودرت لكم بانه داكشي اللي تعلموه يعني من الفيديوهات تعلموه يصايبوه ما شاء الله، وراهم خدامين. يعني يمكن الاخت اللي كيجي عندها شي commande ديال الشمع ولا cliente كتصيفط لها تقول لها انا بغيت بحال هكا، كتقول لها واخا. اشنو كدير؟ كتجي عندي انايا تقول لي لبنى عتقيني، راه هادي راه بغات هاد الموديل، بغات هاد الموديل. تقول لها ماشي مشكل، ها كيفاش غديري ليه، ها اشنو خصك تشري. وها كاين بعض المرات والله العظيم الا كانوا البنات معايا راه غادي يقدروا يخليو commentaire، لانني انا كنصايبو في الدار وكنقول لها ها كيفاش غادي يخرج لك، ها كيفاش غادي يخرج لك، ديري لي بحال هكذا، هاد الطريقة. وغادي تبارك الله، الله يسهل عليهم. وكاينات اللي داروا les plateaux، ولا كنتو بقيتو عاقلين على les plateaux اللي كنت درت ديال ال cadre، les cadres ديال التصاور، عقلتو عليهم؟ هادوك راه وريتهم منين كنشري les produits ومنين كنشري داكشي كله، وريتهم كيفاش صايبوه، وما شاء الله خدام ليهم هذاك الشيء غزال غزال غزال. لان واحد البنت دابا بدات كديرهم صغيورين، لان هادوك الكبار قلت لها شوفي هادو راه كيهزوا السلعة بزاف، يعني كيجيوك شوية غاليين في الثمن، الناس ما يقدروش يشريوهم. ديري الكبار وديري الصغار، يعني عدد غدا خدامه. وواحد البنت اخرى زعمتها انها دير traiteur، ماشي traiteur، non non non، هذاك ديال اللي كتنظم الاعراس. قلت لها شوفي قد تحاولي انك انت هي عندها الطياب، فهمتي؟ قلت لها انت عندك الطياب، قلبي على اوكيسترا مثلا، خدي التليفون ديالهم، قلبي. هذا المشروع انا كنت بغا نديرو شحال هذا في الصراحه، ولكن مع وليداتي صغار ومول الدار كيخدم بعض المرات السبت والحد، يعني ما قدرتش نديرو. كنتمنى واحد النهار نديرو. قلت لها اتصلي بالناس، خدي les contacts ديالهم، شوفي les sérieux اللي ماشي sérieux، وبديتي تاخدي. مثلا وحده كتبغي دير العرس كتبقى تالفه، فين نمشي فين نجي، كاين اللي ما مسالياش. انت غتقولي ليها كاين وكاين وكاين، بداي بشوية بشويه، ومن بعد راه يكبر لك المشروع ديالك. وما شاء الله هادشي الافكار اللي قلت لكم انايا هذه القليلة منهم اللي انا عطيت البنات. انا ما كنجيش وكنعطي البنات مثلا فكرة انها دير هذا المشروع، يعني حتى كنهضر معاها وكنشوف الميول ديالها. وكاين شي حوايج انها تقول لي شوفي علاش انا ما فكرتش في هذه قبل، علاش انا ما فكرتش في هذه، ها بصح هذه كاينه، هذا كيعجبني هذا الشيء، بحال البنت ديال المواعين ولا داكشي كيعجبها، بحال البنت ديال البخور. قالت لي شوفي العائلة عندنا غاديين جايين، يعني يقدروا يعطوني حتى les contacts ديال الناس هما يجيبوا لي هذا الشيء. يعني بعض المرات الحاجة قدام عينينا. وحنا ما كنشوفوهاش، ولكن واحد اخر يقدر ينصحنا. كنتمنى ان تستافدوا من هذا الفيديو. علاش لا ما ديروش مشروع ديالكم، ما تبقاوش مثلا جالسين في الدار ما عارفين اشنو ديروا، الوقت والزمان وهاد الدواره. ونجي نعاود لكم واحد القصة نخليها المرة اخرى دابا، حيت هذه غادي تاخذ ليا اكثر من 10 دقائق. الفيديو لا كان طويل كيكون شوية باسل. نعاود لكم على واحد البنت المرة الجاية اشنو كنوقع ليها، غادي نخليوها المرة اخرى. نهاركم مبروك، وان شاء الله تكونوا استفدتوا. ولا كانت عندكم اي فكرة ولا اي حاجة، علاش لا نستافدوا منها حتى حنايا والبنات كذلك. ومرحبا بكم عندي في الانستغرام الا كانت خاصكم اي سؤال في اي موضوع. مرحبا والف مرحبا. حنا كلنا خواتات، وحنا كلنا نديروا اليد في اليد، نعاونوا بعضياتنا، خصوصا البنات اللي في الغربة ولا كاينين اللي راهم في البلاد، مثلا في الجزائر ولا في المغرب ولا في تونس ولا في اي بلاصة، وراهم حتى كذلك في الغربة. يعني راكم عارفين دابا العائلة بلا ما نعاود لكم يديروا فيك العيب، والعيب راه فيهم، ولكن كيديروا فيك انت هي العيب، وكي تكوني بوحدك راهم وحداك في الدورة، في الطوبيس، الطاكسي تمشي عندهم، يعني وراها كل واحد وساد عليه بابو. يعني ماشي حنا البنات اللي في الغربة اللي حنا متغربين، راهم في بلادهم ومتغربين للاسف. نهاركم مبروك والسلام عليكم، وكيف ما قلت لكم مرحبا بكم عندي في الانستغرام. مع السلامة.